الجمهورية الحجر الأساس لقاعدة بحرية شديدة في العاصمة الاقتصادية. الحرص على ثراء وتنوع الثروات البحرية للبلد يتطلب حرصا موازيا على تطوير أسطولنا البحري تعزيزا للجاهزية الملحوظة لقواتنا المسلحة في مختلف تشكيلاتها، ودعما للقدرات الفنية واللوجستية التي تتحلى بها البحرية الوطنية. أشرف رئيس الجمهورية السيد محمد عبد العزيز بمدينة نواديبو على حفل الإعلان عن تشييد قاعدة بحرية تتولى من العاصمة الاقتصادية تنفيذ العمليات العسكرية البحرية، وتعنى ضمن مهامها النبيلة بتأمين الحدود البحرية ومراقبة حركة السفن، وتعمل كذراع بحري مع القوات المسلحة على حماية المصالح والمنشآت الاقتصادية في عرض البحر، وعلى تطهير كافة الممرات المؤدية من وإلى الموانئ على امتداد الساحل الأطلسي في المياه الإقليمية الموريتانية. رئيس الجمهورية السيد محمد عبد العزيز استمع إلى شروح فنية حول المخطط المعماري الذي سيشمل إضافة إلى مركز للقيادة، ناد للضباط، وعنابر مع سكن يليق بالعسكريين، بالإضافة إلى مرافق أخرى لا تقل الشأن. مرحبا بكم يا فخامة الرئيس في رحاب البحرية الوطنية، وأنتم تشرفون على إطلاق العمل في بناء القاعدة البحرية الجديدة بمدينة نواذيبو، وعلى تدشين سفينة النيملان في إطار تطوير منظومتنا العسكرية البحرية التي تدين البلاد لعهدكم الميمون بتأسيسها وتجهيزها بكل ما يكفل أداء المهام السيادية المنوطة بها من وسائل بشرية ومادية، وذلك ضمن المقاربة الأمنية الشاملة الهادفة إلى تحصين الحوزة الترابية وضمان أمن المجال البحري الوطني. وتشتمل القاعدة البحرية الجديدة في نواذيبو التي تتفضلون هذه اللحظات بوضع حجرها الأساس على مقر للقيادة وعنابر لسكن الأفراد ونواد ومطاعم للضباط والأفراد ونقطة صحية ومسجد ومخازن للأسلحة وذخيرة وناد رياضي ومركز للسلامة والتدريب على مكافحة الحرائق والخروق على متن السفن، بالإضافة إلى منشآت متعددة أخرى، كل ذلك بغلاف مالي يبلغ 80 مليون أوقية جديدة بتمويل من الدولة الموريتانية. عمدة بلدية نواذيبو ثمن في كلمته الترحيبية برئيس الجمهورية هذا الإنجاز الذي قال إنه سيساهم دون شك في تطوير المنظومة العسكرية للبحرية الوطنية. سيدي الرئيس، بعد ما يليق بمقامكم من الترحيب والتقدير، فإنني باسم ساكنة مدينة نواذيبو الشاطئية وبوابتنا البحرية والتي أنشئت فيها بحريتنا الوطنية سنة 1966 واحتضنت وواكبت تطوراتها إلى يومنا هذا، لننوه بأهمية زيارتكم الميمونة التي تشرفون من خلالها على تأسيس قاعدة بحرية تليق بهذه المؤسسة وبمدينة نواذيبو. بعد وضع الحجر الأساسي على الشاطئ، دشن رئيس الجمهورية في البحر أول سفينة حربية موريتانية مختصة في النقل والإنزال، سفينة النيملان، إضافة نوعية استثنائية للقوات البحرية الوطنية، تم اقتناؤها حسب الطلب بمبلغ 72 مليون دولار أمريكي من خازنة الدولة. وحسب الشروح التي قدمت لرئيس الجمهورية، فقد تمت صناعة هذه السفينة في جمهورية الصين بمواصفات جعلتها متعددة التخصصات والمهام. فالنيملان تبلغ طولا 98 مترا وعرضا 14 متر، وهي قادرة على نقل وإنزال 8 مدرعات مع 150 جنديا بمعداتهم، كما أنها مزودة بقاربين، أحدهما قادر على حمل سيارة رباعية الدفع للقيام بمهام الاستطلاع، كما تحوي منصة لاستقبال طائرة هليكوبتر تستخدم عند الحاجة في عمليات الاستطلاع والهجوم والإخلاء. ومن أبرز المهام التي تطلع بها السفينة مهمة تأمين حقول الغاز في عمق المحيط الأطلسي، مع قدرتها على المشاركة في العمليات الإنسانية على المستويين الوطني والدولي. بتدشين هذه السفينة تتعاسس في عمق المياه الإقليمية الموريتانية
الجهود المبذولة من طرف الدولة لمكافحة التهريب والجريمة المنظمة وبأرقى الوسائل.